Bonjour et bonsoir à tous et à toutes. Salam alaikum الزفلوان. رانا ولينا avec une autre recette. هاد اختار recette هايلة دوك تعجبكم اللي هي لي كريب صالي. تابعوا معنا jusqu'à la fin. بون هادو لي كريب. دابور نبداو بلا بات. لا بات تاعنا تاع لي كريب نسحقو 3 بيض، 2 كيسان فرينة، 3 زو، 2 فيغ دو فارين. نخلط مغرفة صغيرة سكر، نص مغرفة كبيرة مايزينا، نديرو ملح، الزيت، و نديروها بالحليب دافئ. بون هاوليك البيض، ندير لا فارين تاعي 2 كيسان هكذا، هذيك مغرفة صغيرة سكر، نص مغرفة كبيرة مايزينا، هنايا هكذا شوية تاع الخميرة كيميائية، ميم با نص، 1/3 هكذاك، لا كويير ا كافي تاع خميرة. وهنايا نزيدو 3 كويير تاع الزيت، 1 2 3. هنايا عندي الحليب دافئ، منقدرش نقولكم شحال. نخلطو هكذا، نديرو كاس، نزيدو دوزيام، كي نميلونجيو كاع نشوفو الا جاتنا شويه ثقيله، باسكو على حساب البيض تاعنا، الا جات شويه ثقيله نزيدو الحليب، سينو ندير بالباتور. انايا نخلط كلش بالباتور. فوالا شوفوا هنايا نقدروا نزيدو غير شويه هكذا، ب2 كيسان نزيدو شويه. كيسان ونص، نص هذاك هكذا. هذيك القهوه تاع لي كريب تاعنا، هاهي دوكا هكذا. على فين نعصر شويه هنا كيكو غوت دو سيترون. فوالا لا روسيت تاعنا. صافي 2 كيسان تاع لا فارين، نسحق 2 كيسان ونص تاع الحليب. دوكا لاباط تاعنا راهي واجده، ولا لاباط تاع لي كريب لازم تروبوزي، خلوها تريح لاباط هذه لو طون نديرو لا فارس تاع لي كريب. فوالا هنايا نديرو نص مغرفه هكذا تاع ملح، لاباط
فارس تاع لي كريب، اللي يحب يدير لو بلون اشي، اللي يحب يدير لا فيوند اشي، اللي يحب. انا هذه جو بريفير لو بلون دو بولي، صدر الدجاج نكوبيه هكذا صغير هكذا، والبصل ثاني نكوبيه صغير، وحده حبيبه توم نسكرفجها، فلفل كحل، كركم، ملح، الزيت. هنايا حطيت ان بتي مورسون دو مارغارين، نزيد شويه زيت هنا هنا. فوالا الزيت تاعنا ولا مارغارين سخن، حطيتو يسخن. دوك هنايا ندير البصل تاعي، واحده حبه توم، نقليها هكذا شويه. فوالا نضيف البصل تاعنا بعد ما تقلى. دوكا نزيدو صدر تاع الدجاج، نكوبي الى قطع صغيره. Donc le blanc de poulet coupé en filets. كاين سيرتان ابوني قال يهضر بالعربيه، كاين سيرتان ابوني قال يهضر بالروميه. لازم نهضرو ندير لكم شويه ميلونج هكا باش واحد لي زعف. فوالا هكذا. دوكا ندير الملح، هكذا باقي على الملح باسكو ابري نخدم بالفرماج. شويه فلفل كحل، شويه هكذا كركم، نخلي البولي تاعي يتقلى تري بيان. ابخي نزيد نديرولو شويه ما، ماشي بزاف، غير شويه باش يطيب البولي تاعنا تري بيان. مي ماشي دوكا حتى يتقلى بيان البولي مع البصل هذاك، يدخلوه ميلونج افيك لي زيبيس. هكذا نخلوه يتقلى. هاوليك راهو طاب براتيكمون تقلى. هنا هكا نديرولو شويه الماء، شوفو شحال ماشي بزاف، بس ما يطرطش شويه هكذا، شويه برك. ها هكذا شويه لو بلون دو بولي، صدر تاع الدجاج ساهل باش يطيب. في ديجا حنا خليناه تقلى تري بيان هكذا، نخلوه يطيب حتى ينشف الماء هذا من كذا. دونك هايليك بلون بول تاعنا راه طاب، الماء هذيك بريسك قريب نشفت كاع. راه دوك لافارس هذه راهي واجده باش نطفو عليها ونحط نستعملوها. هلا ولينا لاباط تاعنا، شوفوا راهي ليس طريه هنا. شوف دوكا هنايا راني حطيت لا كريبيير تاعي تسخن. اللي ما عندوش لا كريبيير سي با غاف، يقدر يخدم
بالمقله نورمال. هنايا شويه لو مارغرين ولا لو بور واش راكم تخدموا. هنا شويه هكذا ابان باش ما تلصقش. افيك هادي اسمو الفول هذا تاع اللوش. اللوش، فوالا اللوش بور نكريب. لا نزيدو شويه على حسب لا كريبيير اللي كاينه، لا راهي كبيره. فوالا نمشوها هكذا غير بالعقل ما تخافوهاش. فوالا هاي هذا شوفوا، ونعاود نحطها نخلوها طيب. هكذا كي طيب نقلبوها على جهة واحدة أخرى. فوالا هاي دير هادوك لي bulles. وسيدي بلا سباتول باش تقدر تقلبو. حنا لاشين لي زيت ليفير 2017. 2017 نديرو لي ديتاي باسكو هادو هما الصح في لا كويزين. انا شوف كنت قادره نقولكم كي يطيبو نكملو، مي هكذا تشوفو كاع كيفاش راهي طيب. هكذا تشوفو عندنا مازالها شويه هكذا. فوالا ماشي ما لصقتش، ما تلصقش لا كريبيير لا بات، سي ريوسي. إلا لا بات تاعكم تلصق دونك صافي لا بات. وعلى حسب لا كريبيير ولا مقله تاني لازم تكون حاجه. فوالا شوف فوالا قلبناها فاصل. Donc on va retourner notre crêpe très facilement sans que celle-ci ne colle sur la crêpière et sans que celle-ci ne se déchire. Ce qui nous donne une crêpe réussie. فوالا هاوليك هاي. نكملو كاع لاباط تاعنا هكذا نخرجو كوم دي في هنا. Après, vous allez réaliser le nombre de crêpes que vous voulez. C'est selon la quantité. نجربوها ما تندموش، حنا في Vous الدار avez programmé. نحبوها بزاف لاغوسيت هادي. فوالا شوف Regardez-moi ça. Le résultat de la crêpe, comment il est délicieux. شوفوا هاني ميم لا كولور اي تو تخرج شابه. انا نكمل كاع لاباط تاعي ابري نتلاقاو نديرو لا فارس. هايليك لا كريب تاعنا شويه خشينه اللي يحبها هكذا. بون هنايا راني زدت لا دوزيام، درت جوست اللوش هادي وحده Une seule bouche. يسول هنا وتخرج شويه صافا، ماشي رقيقه بزاف ماشي خشينه. وشوفوا شحال سهله لا غوسيت تاعي هاي. Donc pour avoir la bonne épaisseur, on utilise une seule bouche. فوالا دوك تشوفوا كيفاش نقلبها فاسيل. ها Comme ça, nous aurons une crêpe moins épaisse. بروشان فيديو نديرو تاع سكري اليوم Autrefois, صافي. on dirait comme les crêpes sucrées, bien sûr. اللي ياخدوا مع القهوة. تشوفوا كيفاش طيب. هذه شويه
رقيقة شوية على هذه تخرج مليحة. من بعد سا ديبون كل واحد كيفاش يحبهم على حساب الكو. كاين اللي يحب لاكريب تكون خشينة شوية، كاين اللي يحبها تكون رقيقة بزاف. فوالا. ما نحبسوش بلي نديرو لا فارس. اللي يحب تخرج له شويه رقيقه يدير اون لوش وحده مغرفه هذا كبير تاع هكذا. اللي يحب تجي شويه هكذا خشينه شوف يدير وحده ونص، يزيد شويه من ليكيد هذاك تاع لاباط. الكريبير هادو يساعدو بزاف باش تريشي لي كريب. دونك سا سفون في الحوانت اللي يبيعو لافيسيل فو اشتي اون كريبير تكون عندكم تكسبوها اون فوا بور وخدموا بهذه باش ما تخسرلكمش لا سباتول. الكريبير. نحو با بحاجه حديد ولا هايلك. شوفوا عليك سي بون. نكمل لاباط تاعي ابخي. فوالا هاي كملت كاع لا كونتيتي تاعي. كيفاش خرجوا شوفوا ما شاء الله، شوف الله يبارك. هاني دوكا نبدا نخدم. بسم الله نحط هكذا كيما نخدم بخاص كيما البوراك. هنا نحط لافارس تاعي هكذا، نحط لها شويه فرomاج فوندو هكذا هكذا نفرمي هنا. راني هنايا الامور تاعي اللي يدخل الفور. نبدا نحط نزيد وحده تشوفوا كيفاش. هنا نحط هكذا، نحط لا فارس. اللي يحب يدير فياند اشي، اللي يحب يدير لو بلون بولي اشي، كل واحد واش يحب يدير لا فارس. هنا نفرمي اللي فاسيل. ايوا هنا نحط هكذا. نكمل كاع لا كونتيتي تاعي اللي بقات ابخي تشوفوا كيفاش. دونك هامديك كاع لي كريب صالي ولي زار فارسي حطيناهم في البلا. هنايا ربيت شويه نص طوماطيشه من طوماط ولا وحده صغيره، نديرلها شويه في الكحل، شويه ملح ومغرفه زيت الزيتون. نضوني هنا نخلط كلش. وندير فوق كاع هذوك لي كريب تاعي هكذا.
هكذا نكون شعلت. أنا شعلت الفور، نرجعهم داخل الفور شوية، سورتو هكذا شوية من الفوق باش تطيب لاطوماط هذه. بعد كي تبدا تطيب ندير عليها لو فرomاج غابي. شحال تلعب بالفور؟ مطولش، راه كلش طايب. تري بيان. 5 مينوت 10 مينوت. فوالا هايليك هنايا خاصك طابت هذيك لاطوماط. تقدروا تشعلوا غير الفوق هكذا، وهنايا ندير لهم شويه فرomاج غابي. دونك هنا سي ابري ما خلصناها بالفور نزيدولها بيان فرماج سور غابي بالفوق. دوكا كسخونين الفرماج يذوب، نرجعوها بيان سور. تعاود تولي تزيد تكمل طيب في الفور. تسيو هكذا تحطوه من الفوق شكلها كريب هكذا كريب. ديروا لها شويه فرماج غابي تجي بنينه. سيو على غصت هذه وما تندموش. فوالا هكذا. دوك نرجعوها للفور، كي تخرج من الفور تشوفوا كيفاش. Donc voilà, DZ d'hiver 2017 vous a présenté la recette des crêpes salées. Donc c'est des crêpes fourrées ou bien farcies au blanc de poulet. Avec le poulet, donc on a les épices. Donc tu fais une forme. On a mis du fromage râpé, de la tomate. Donc, c'est un délice. Donc, ما تراطيوش essayez cette recette. عفوا تاكلوا وحدة هكذا تاع كريب صالي منا. C'est excellent. ما تلقاوهاش ça ne se vend pas dans les différents restaurants dehors. Donc, c'est un plat à réaliser chez soi. Je vais zoomer un petit peu. شوفوا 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 الله يبارك ما شاء الله. تعرفوا c'est extrêmement délicieux. Donc voilà, c'est une recette spéciale et spécialement faite pour vous. Si vous avez aimé la vidéo, cliquez sur j'aime, laissez des commentaires, partagez la vidéo au maximum, cliquez sur s'abonner, abonnez-vous à notre chaîne YouTube DZ d'hiver 2017 et cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les nouvelles notifications. Comme ça vous recevrez les prochaines recettes qu'on mettra en ligne sur notre chaîne YouTube. Donc voilà, Masha'Allah, Allah Ibarak, on vous dit Shahia Tayyiba et à une prochaine vidéo. Ciao.